هذا قلت لي ب 40. هذا 26. 26. هذا آه، 20. 20. هاي شنو بني هاي مو؟ اي بني حر مال 20 العمارة. مو؟ 23. 23. وهاي ذيك غريبة، ذيك غريبة مال نهر. 10. ب 10. وهذا شنو؟ هذا قطان حر مال سامرة ب 20. مال سامرة. اي. هذا شنو؟ هذا سمك 6. هذا مال نهر، مال البحيرة؟ مال نهر، لا مو بحيرة. 6. اي. زين. لا هذا شنو هذا؟ هذا طقطاق ام الرومي. هذا ياكلوه. هذا شنو هذا؟ هذا النويبي. هذا النويبي. بيش هذا؟ 12. شو هذا لسان الثور؟ هذا اي لسان الثور. بيش كيلو؟ 10. خشنة. عجل يصور ياخذ الاسعار. حتى يقول حافظين. لا. اي نعم، مو من اطلب. هذا وين نويبي. كل يوم هذا يسعر. الزوري. ما شو الشكل حق. لا انا ما لي علاقة بالاسعار، هو يزيد 1000 2000 خو. إيه. هذا لا، شنو؟ لا ينزل. هذا شنو؟ يا عروسه ب 10 اليوم. ما شاء الله نازله؟ اي نازله. لا كانت ب 7000. هاي تشبه الزبيدي؟ اي تشبه، كانت ب 7000. وهذا؟ يا هاي حمراء ب 11000. حمراء ب 11. قلت لي عراقي شنو؟ اي. هذا شنو هذا؟ ما تعطي الاسعار. هذا شنو؟ تعطي الاسعار والدوخين. هذا شنو هذا؟ تعطيه اليوم يجي ثاني يوم يجوا صعد يجيب الاشياء اللي تبيع على هذا. هذا شنو هذا؟ يوميا شكل عرض وطلب. هذا سيباس. بيش كيلو؟ 13. وهذا؟ هذا 11. شو اسمه؟ عندك. عندك. شنو قلت لي عراقي عندك؟ اي عندك عراقي. شلون عراقي هذا؟ يعني مو مال بحر؟ هو مال بحر عراقي. اكو ايراني. هذا نويبي مو؟ لا. لا هذا امور. ها؟ امور. امور بيش هذا 13؟ لا. إيه.